هذا ما كان صدفة. مش صدفة التقينا. أنا خططت أوصل لك وأتقرب منك. كيف يعني خططت؟ أنا كان بدي أكون حدك. ليش؟ كيف؟ ما بتعرفني، ما كنت تعرفني. أنا بعرفك من قبل ما أعرفك. أنت هون، هون كيف إذا ما بتعرفني؟ ما عم بفهم عليك جواد. لحقتك على دبي على المعرض. ليش؟ ما بعرف، ما بعرف، ما عندي جواب. شفقت علي واشتريت لوحاتي وعرضت علي وظيفة. لا لا، أنا حسيت فيكي بقلبي. كنت عارفة إنه مش بالصدفة التقينا. ما عملت شي لحتى أمنعك. كان جوزي ما له شي متوفي. خليتك تفوت على حياتي. تركتك، تركتك وما عملت شي لحتى أمنعك. كنت بحاجة لحدا حدك. لا لا، ما تدافع عني، ما تجاملني. أنا مش أنا إنسانة بشعة.